حد ظريف شغال في أحد الدول الأجنبية السياحة، فدخل سألني سؤال غريب جدًا، بيقول لي: "أنا عايز أسألك يا أستاذ، إما أنت عندك معلومات عن كل شيء وربنا يعني بيقويك بالمعلومات أو بيمدّك بالمعلومات حاجة زي كده، قُل لي الأهرامات المصرية اتبنت من أجل إيه واتبنت إزاي؟" فطبعًا أنا خدت السؤال، وبعد ما خدته يعني ما حطيتوش في دماغي، جيت نمت فجاتني قصاد بالضبط الأهرامات دي كانت مبنية ليه ومبنية من أجل إيه، واستغربت جدًا لقيتها إنها من أتفه البنية مبنية من حاجات ما حدش يتوقعها، وعشان كده طالع إن أنا أقولها لكم، واستغربت جدًا لمّا حلمت الحلم دوّة ولقيتها إن هي اتبنت من أجل اللي عاملة زي تلاجة الموتى حاليًا، إن أنتم بياخدوا الناس فيها يطلّعوا أعضائهم وأحشائهم في قلب التابوت اللي هو في قلب السقف بتاع ال الهرم من جوّه، ويبتدوا يخرّجوا، والهرم ده معمول عشان يحفظ الميت ما يعفّنش خلال ما هُم بيطلّعوا أحشائه وبيعملوا العملية بتاعة التحنيط، ولقيته إن هو أتفه حاجة يعني زي مستشفى كده، دي حاجة. تاني حاجة لقيت إن وهُم بيبنوا من الأول بنوه عبارة عن جابوا زي حاجة حادة زي ال عبارة حاجة حادة من الأخشاب رفيعة جدًا مربعة على قد أوضة كده، ورموا فيها طينة بالمؤاخذة بالمَيّة، مَيّة كان جنبهم النيل، بالمَيّة ومش عارفة إيه زي عجينة كده وسَووها، وبعد كده سابوها لغاية أمّا نشفت بعدها بيوم، بعدها عملوا العملية تاني على سطحها، وعملوا العملية تاني على سطحها، وابتدوا إن هو في بعض يحطّوا زي أوَض كده، أوَض خشب تتحط ما بين من تحت بيها إن هي ما دي الفراغات اللي هي جوّه الهرم، لقيتها إن موضوع عملية تافهة جدًا، وبعد كده يسيبوها تنشف، وعلى هذا خامة عاملة زي الإسمنت دلوقتي، خامة كانت موجودة وخامة ببساطة مِسفِرة كده، أنا لقيتها في أتفه شيء، ودخل لي واحد برضه من فترة. أنا باقول الكلام ده ليه؟ لإن أنا خلاص يعني هاحذف أصلًا التيك توك ده هاحذفه نهائي، لإن ما لوش يعني أنا شايف إن ما لوش أي بتاع، ما فيش منه إلا لقطات قبيحة بنشوفها وفساد للأسف. أخلّي واحد من أحد الدول العربية شكله مسؤول في المالية أو مسؤول في حاجة في البنك بتاع الدولي بتاعهم، وخايف على إحاد البلد. أنا خايف على إحد البلد، طبعًا أنا ما أعرفش هويته إيه، وسألني سؤال بس مش مصري يعني، وسألني قال لي: "دلوقتي بالنسبة للأزمة الاقتصادية اللي بيعيش فيها بلدي، دي أنا ممكن أطلع منها إزاي؟" فقُلت له: "أنتم بتاخدوا قروض؟" فقال لي: "آه." قُلت له: "اقرض القروض ومش هييجي لك إن شاء الله مش هييجي لك حرب من الله ورسوله، حاول إن أنتم تسدّوا قروضكم." وفوجئت إن هو فعلًا سَد القروض فعلًا، المسؤولين القائمين اداهم الفكرة وابتدوا يسدوا القروض، وإن البلد دي هتصعد قريب وهتبقى من أحسن دول، هترجع تاني أقوى من الأول بفضل الله. وفي بعض حاجات كده خليك تستغرب إن في ناس يسألوك أسئلة ممكن تبقى لصالح بلدها، وفي ناس لا مؤاخذة قاعدة ومش في دماغها الصالح للبلد، المهم إن هو عايش وعياله عايشين وهيتفسح إزاي وهيسافر برّه إزاي وهيعمل إزاي للأسف، وأدي الحياة ماشية.